عسلامة، مرحبا بك. عسلامة، مرحبا. اليوم رسالتكم من الوقفة التضامنية هذه، شنو هي الرسالة اللي تقدموها اليوم؟ اول حاجة احنا وقفنا هنا، معناتها قرينا فاتحة على روح خونا سامي بن علي الله يرحمه، تضامنا معاه معناتها ومع عائلته ومع الوطن، اللي كونه معناتها روحه شريفه ان شاء الله عند ربي في الجنة ان شاء الله، اللي هي معناتها من اجل التبليغ على الفساد ومحاربه الفاسدين معناتها تتم تصفيته معناتها. وهذا احساسنا كمبلغين معناتها، مش كجهه قضائية ولا كجهه معناتها واحد، حتى اذا معناتها هو عمل العملة هذه معناتها، الا انه راهو التصفية نتاعو تسمى تصفية خاطر هو متضغط ومن الهرسله والتنكيل صارت العملية هذه، فهمت؟ هذا معناتها وقفتنا احنا وقفه رمزية معناتها، ناشدوا السيد الرئيس باش نقولوا رانا هنا موجودين ورانا مش راجعين معناتها على التبليغ، وراهو حتى كان يصفيونا الكل مش راجعين، هذا هو. أهم المطالب يعني اللي تقدموها اليوم؟ المطالب نتاعنا اليوم نقدموها معناتها اليوم اللي نطلب من السيد الرئيس بكل لطف معناتها اعاده النظر في اعاده تفعيل الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد، على خاطر راهو بقينا معناتها في الشارع سيد الرئيس معناتها من بلاصة لبلاصه معناتها، او مرة قدام وزارة العدل او مرة قدام رئاسة الجمهورية او مرة قدام رئاسة الحكومه، معناتها دوسياتنا à travers معناتها ما نعرفوش على روحنا وين. الهيئة معناتها مغلقة معناتها غير مفعله. ماذا بينا معناتها سيد الرئيس معناتها اعاده النظر معناتها في تفعيل الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد، وكذلك حماية المبلغين على الفساد. وراهو مش مشكل نتحملوا احنا التصفية ونتحملوا التصفية المهنية والتنكيل والهرسله والكم الهائل بتاع القضايا اللي معناتها اللي سلطت علينا الكيديه معناتها والمفبركه لاغراض شخصية معناتها موجودة. donc مش مشكل، من اجل تونس احنا ما عندناش مزية وراه واجب وطني وقمنا به ومش باش نرجعوا عليه. اليوم انت بلغت على الفساد. بلغت على الفساد. اي، وهل انه اليوم موت زميلك الله يرحمه ما خلاش ياثر عليك ولا مازلت؟ هو في الاصل مصاب جلل، فهمت؟ معناتها مصاب جلل معناتها، لكن ما يثنيش معناتها يثنيش الرجوع. معناتها انا في شخصي انا معناتها كمحمد العياري ما يرجعنيش التالي. انا مهدد وعمري ما ديكلاريت اللي مهدد، لكن السلطات الامنية تعرف اللي انا مهدد، مهدد، مهدد من طرف جهات معينة معناتها معروفه. donc ما يقلقنيش بصفتي معناتها انا راني وطني اول حاجة، وصفتي السابقة عسكرية معناتها ولا تونس معناتها ما تسيبش معناتها تعتبر الدم تونس، احنا مش راجع. ماشي.